السلام عليكم. ان شاء الله غادي نديرو لا سويت ديال لا جيومتري دون ليسباس. كنا بدينا في لا بارتي نيميرو 1 الى عقلتو في لي دروات اي لي بلان دون ليسباس وما كملناهاش. درنا غير لي دروات، درنا ريبريزونطاسيون بارامتريك دون دروات دون ليسباس ودرنا لي دو ايكواسيون كارتيزيان دون دروات ومن وراها درنا لا كولينياريتي دو دو فيكتور. دابا غادي نمشيو البارتي numéro 2. حنا باقي في البارتي numéro 1 ولكن دوزيام. غنهضروا دابا على لي بلان دون ليسباس. ركزوا معايا فيكم. بالنسبه لي بلان دون ليسباس، اول حاجه انا عندي واحد لو بلان، ها هو. حاولوا تركزوا معايا فيكم. عندي ان بلان بي. هاد لو بلان هذا باش كيتميز ليا ضروري خاص يكون عنده دو فيكتور ديريكتور اي ان بوين ابارتونون ا يعني ابارتونون او بلان. داكوغ. دونك باش يتكونوا عندي ثلاثه ديال المتجهات، دونك كيتسموا ثلاثه المتجهات موجهات لايش، ثلاث متجهات موجهه لايش لهذا المستوى هذا. داكوغ. دونك ناخذوا المتجهه مثلا عندنا لو بوين، خدينا واحد الفيكتور وهذا ان اوتر فيكتور وهذا حتى هو ان اوتر فيكتور. المهم هادو بثلاثه كينتميو نفس المستوى. هاد الفيكتور هادي نقدر نسميها فيكتور او لو كوردوني ا بي سي، وهاد الفيكتور نقدر نسميها فيكتور في لو كوردوني ا بريم بي بريم سي بريم، وهاد لو بوين نقدر نسميه مثلا ولا نسميه حتى هي فيكتور دبليو. ها هي اللي نعطيها ا سكوند بي سكوند سي سكوند. حاولوا تركزوا معايا مزيان. دونك شحال من فيكتور عندنا؟ ثلاثه. كيبان لينا بان ثلاثه المتجهات كاينين في نفس المستوى، يعني appartenant au même plan. داكوغ. هنا ملي كيكونوا appartenant au même plan كنقولوا عليهم بانهم 3 فيكتور سون كوبلانير، وإلا ما كانت غير وحده ما كتنتميش كنقولوا نون كوبلانير. داكوغ. دونك الفقره اللي غادي نبداو بها دابا هي يعني لا بروميير كيسيون اللي نهضروا عليها، كيسيون نيميرو 1. يعني نقولوا 3 فيكتور. ها هي 3 فيكتور كيفاش دايرين؟ كوبلانير. بالنسبه كيقولوا لي اسكو لي 3 فيكتور سون كوبلانير بيان نو. باش انا غادي نعرف 3 فيكتور كوبلانير كنمشيو كنحسبوا واحد الحاجه، كالكولون لو ديتيرمينون. غنحسبوا الديتيرمينون اللي هو اش، اللي هو الديتيرمينون ديال هذوك لي 3 فيكتور اللي خدينا او و في و دبليو. داكوغ. دونك نبداو. ها هي او و في و دبليو، هادو 3 فيكتور. ماشي بالضروره ترتبهم، بغيتي تبدا بفي تبدا باللي بغيتي ما كاينش مشكل. دونك نجيو هنايا. ها هي محدده اللي عندي اللي هي الديتيرمينون. بديتي ب او غتبدا بلي كوردوني دو او. شنو هما لي كوردوني دو او؟ ها هما ا و بي و سي. داكوغ. نجيو هنايا عندنا ا بي اس سي. لي كوردوني ديال في شنو هما؟ هي ا بريم و بي بريم و سي بريم. لي كوردوني ديال دبليو اللي هي ا سكوند و بي سكوند و سي سكوند. وعندنا واحد القاعده كتقول ملي كتخدم في هاد لي 3 فيكتور ضروري كتكون تمشي من البلوس للموان، بلوس موان بلوس، ولا تقلبهم مكاينش مشكل. يعني دير مثلا هنا تقدر تخدمها اوريزونتالمون ولا فيرتيكالمون، تقدر دير بلوس موان بلوس وغادا عرفتيني، بلوس موان بلوس بلوس موان بلوس وغادا هكا. داكوغ. دونك كيفاش كتحسب هاد ديتيرمينا؟ غنجيو لهنا. ها هي غناخدو ا في الديتيرمينا موان بي في واحد ديتيرمينا بلوس سي في واحد ديتيرمينا. انا خديتها فيرتيكالمون. كيفاش خديت هاد ا هذا ها هو غنضربو على السطر هذا، اون فا اليميني هاد لا ليني وهاد لا كولون. داكوغ.
هادي ليني وهذا كولون. احنا حيدنا هاد الجوج هادو، اش بقاو لي هاد الربعة هادو. هاد الربعة هما اللي كتبت هنايا، غنديرهم هنايا اللي هي بي بريم بي سكوند سي بريم سي سكوند. الموا هي هاد الموا اللي كاين هنايا، بدينا بي ها هي، غنحيدو هاد لا ليني ونحيدو هاد لا كولون. اش بقى لي ا بريم ا سكوند سي بريم سي سكوند. ها هي ا بريم ا سكوند سي بريم سي سكوند بلس سي. غنحيدو هاد لا ليني ونحيدو هاد لا كولون. اش بقى لي ا بريم ا سكوند. ها هي ا بريم ا سكوند. واش بقى ليا حيت حيدنا سي؟ اش بقى ليا بي بريم بي سكوند. ها هي بي بريم بي سكوند. مزيان. ونحسبو عادي كيف كنا كنعرف. يعني هنايا غدير عاوتاني ا فاكتور بي بريم فوا سي سكوند. ها هي بي بريم في سي سكوند موان سي بريم في بي سكوند موان عاوتاني بي فاكتور ا بريم في سي سكوند ا بريم فوا سي سكوند موان سي بريم فوا ا سكوند عاد بلس سي فاكتور ا بريم في بي سكوند موان بي بريم في ا سكوند بي بريم في ا سكوند. داكور. وغنحسبو هادشي هذا في الاخر غادي يخرج ليا واحد العدد هنايا، حيت هادشي كامل اعداد. دابا نتا عندك دو كا بوسيبل. هاي كا نيميرو 1 سي حسبتي هاد ديترمينون اللي درنا دابا، ديترمينون ديال ديال او و في و دبليو ولقيتيها ايت ايكال زيرو، يمكن لك تجي هنا وتقول لهم دونك فيكتور او في اي دبليو sont 3 vecteurs كيفاش دايرين كوبلانير. اش قلنا على كوبلانير؟ يعني ثلاث متجهات كينتميو نفس المستوى، يعني ابارتونون اون ميم بلان. داكا يعني كيشكلوا لي مستوى واحد ولا كينتميو نفس المستوى. نمشيو كا نيميرو 2. سي حسبتي ديترمينا دو او في دبليو لقيتها ديفيرون دو زيرو. اش كتعني ديفيرون دو زيرو؟ اجيو معايا هنايا عافاكم. اش كتعني ديفيرون دو زيرو؟ يعني ملي حسبنا حنا هادشي هذا، يعني غير شي غير وحده فيهم تكون كتخالف زيرو، ماشي بالضروره ماشي تقول لي لا هادي تخرج زيرو وهادي زيرو وكتخالف. المهم انا ملي نحسب هادشي كامل يا يساوي زيرو يا يخالف زيرو، هادشي اللي كاين. صافي مزيان. خرجت كتساوي زيرو راه عرفنا راه بان كوبلانير، كتخالف زيرو راه كنقولوا نو كوبلانير. اجيو معايا دونك نجيو هنا اش نكتبو؟ دونك U, V et W sont 3 vecteurs non coplanaires. يعني ما كينتميوش نفس المستوى non coplanaire. داكور. ناخدو عفاكم واحد اكزومبل. عندنا واحد الفيكتور U لو كوردوني 1 مثلا 2 موان 1. عندنا الفيكتور V لو كوردوني مثلا 2 2 1. وعندنا الفيكتور W لو كوردوني ديالها 0 1 موان 1. 3 فيكتور. بغينا نشوفو هاد لي 3 فيكتور واش كوبلانير ولا لا. اش غنديرو حنايا؟ كالكولون le déterminant. يعني calculons quoi? déterminant ديال اش؟ ديال U و V et W. باش نحسبو هاد déterminant هذا نجيو هنا déterminant ديال U و V و W est égal. ها هي déterminant اللي كنهضرو عليها. بدينا ب U نبداو لي كوردوني دو U اللي هي 1 هنا 2 هنا موان 1. نجي عاوتاني هنايا لي كوردوني ديال في هنا 2 هنا 2 وهنا 1. لي كوردوني ديال دبليو اللي هي 0 1 موان 1. واش نديرو عفاكم هنا قاعده اللي كليكم بلس موان بلس. ديكم ماشي بالضروره نديرو فيرتيكال، تقدر ديرها اوريزونتال مكاينش مشكل. نجيو هنايا ميم ريزولطا. اش تولي عندي هنايا؟ اش قلت لكم قبيله غادي ناخدو اش؟ ناخدو هاد العدد هذا هو الاول ها هو
لا ما نكتبوه حنا الواحد ما كنكتبوش، المهم انا باش نشرح وصافي. ها ان فاكتور دو كوا، نحيدو هاد لابارتي ونحيدو هاد لابارتي، غتبقى ليا جوج والواحد، ها هي دو، غتبقى ليا ان، غتبقى ليا ان اي موان ان، عاد نجي عاوتاني نكتب موان هاد العدد هذا عاوتاني دو فاكتور، غنحيدو هاد لا ليني وهاد لا كولون، غتبقى ليا دو زيرو، ها هي، غتبقى ليا ان موان ان موان ان، عاوتاني بلوس هاد العدد هذا اللي هو الموان ان، ها هو موان ان فاكتور، نحيدو هاد لا ليني وهاد لا كولون، تبقى ليا دو زيرو دو ان، دو زيرو اي دو ان. مزيان، هاد الواحد صافي دابا بالبلو نديروه 2 فوا موان 1، هاي نديرو هنايا 2 فوا موان 1 سي موان 2 موان 1 فوا 1 سي 1، ها الأولى. عاد نمشيو عاوتاني موان 2 فاكتور 2 فوا موان 1 سي موان 2 موان 0 فوا 1 سي 0. عاد عاوتاني موان حيت بلوس مع الموان هي الموان، ها هي موان فاكتور ديال 2 فوا 1 سي 2 موان 0 فوا 2 سي 0. Moins 2 moins 1 c'est moins 3. Moins 2 moins 0 c'est moins 2. Moins 2 fois moins 2 c'est plus 4. عاد 2 moins 0 c'est 2 مع الموان c'est moins 2. إلا شديتي moins 4 moins 3 زدتي على 4 c'est 1. 1 moins 2 c'est moins 1. لقينا moins 1 différent de quoi 0. غتجي هنا وتكتب puisque le déterminant ديال ديال U V IW différent de 0, donc U, V et W sont trois vecteurs non coplanaires. كون خرجت لي زيرو كون قلت كوبلانير نون كوبلانير. داكا هادي هي لابارتي ديال ديال لي تروا فيكتور كنقول عليهم واش كوبلانير ولا نون كوبلانير. داكا دونك نكلي دابا ندوز الفقره اللي من وراها اللي هي ريبريزونطاسيون بارامتريك دان بلان دون لاسباس. يلا نمشيو لابارتي الثانيه، نجيو لبارتي 2 اللي قلنا دابا هنايا، يعني بارتي 2 اللي هنا سمينا كيسيون 1 هنا كيسيون 2، دونك نسميوها بي. ها هي représentation paramétrique d'un plan dans l'espace. D'accord. واش بغينا دابا؟ بغينا نصاوبو ريبريزونطاسيون بارامتريك، ولكن ماشي دون دروات بطبيعه الحال دان بلان. لا دروات كنا درنا وريتكم كيفاش كتكون عندنا ان فيكتور ديريكتور، كيكون عندي ان بوين انت كتزيد ان بوين من عندك. هنا لا، هنا انا عندي واحد لو بلان ها هو بي، قلنا عندنا الفيكتور الاولى سميناها او، ركزوا معايا فاكم الفيكتور الاولى سميناها او، لو كوردوني ا بي سي كتسمى ان فيكتور ديريكتور، والفيكتور الثانيه حتى هي سميناها في، لو كوردوني ا بريم بي بريم سي بريم حتى هي فيكتور ديريكتور. دونك شحال من فيكتور ديريكتور عندي هنا؟ جوج. ماشي بالضروري يشوفوا هنا، شوفوا لي يجيو لي يمشيو هكا ما كاينش، المهم كاينين في نفس المستوى، وكتكون كيعطيك واحد لو بوين ا ولا بي ولا المهم ان بوين ابارتونون يعني اون ميم بلان، حتى هو كاين في نفس المستوى. لي كوردون ديال اكس ا يغريك ا زد ا. داكوغ، وانت شنو كدير؟ كتزيد ان بوين من عندك، ها هو اللي هو لو بوين ام كيف وريتكم في لا دروات، ها اكس ها ايغريك ها زد. علاش؟ باش تكون عندك ان اوتر فيكتور. وشحال فيكتور دابا ولات عندك؟ 3. هادو سون كوبلانير. علاش؟ حيت كيتساويو نفس المستوى. داكوغ، دونك انت في التمرين غادي يعطيوك 2 فيكتور ديريكتور اي ان بوين. الا عطاك 2 فيكتور ديريكتور اي ان بوين كتزيد ان بوين من عندك باش تكون عندك 3 فيكتور. علاش هادشي كامل؟ باش نصاوبو لا ريبريزونطاسيون بارامتريك. كتجي وكتكتب بحال هكذا soit le point M de coordonnées x, y, z appartenant au plan P. قبل كنا كنديرو لا دروات، دابا لو بلان فاش خدامين غادي تجيو غادي دير لو بلان بي دو بوين كدير على شكل نظمه بشويه علينا. نجيو لهاد لابارتي كنديرو هاد لي كوردوني اللي حددتي نتايا، ها اكس
à y à z. D'accord. وهنايا كدير لو بوان اللي فاردين علينا في التمرين x a y a z a. ها هي x a y a z a بلس اش. خذ اللي بغيتي هنايا مكاينش مشكل، بدا ب u ولا بدا ب v. لي كوردوني ديال الفيكتور ديريكتور الاولى اللي هي a فوا t، واحد البارامتر b فوا t et c فوا t. عاد عاوتاني بلس هاد الفيكتور الثانية اللي هي a بريم فوا t بريم. هنا b بريم فوا t بريم، وهنا c بريم فوا t بريم. تيل كو t et t بريم شنو هما؟ ce sont des paramètres appartenant à r carré. اش كتعني r carré؟ يعني t كينتمي ل r حتى t بريم كتنتمي ل r، و r فوا r سي r carré اللي كيتسمى لو برودوي كارتيزيان. داكوغ، هذا درس ديال لي سيونس مات في البروميير باك. دونك نجيو هنايا، هاد الكتابة هادي هي اللي كتسمى ليا ريبريزونطاسيون بارامتريك d'un plan dans l'espace. هي شنو خصنا؟ خصنا ان بوان، خصنا دو فيكتور ديريكتور. صافي لي بارامتر كتزيدهم نتا من عندك، وهاد لو بوان اكس اي زد كتزيدها من عندك. داكوغ، ناخدو ان اكزومبل باش نفهمو مزيان. اكزومبل قالوا ليا déterminer une représentation paramétrique du plan P en haut, passant par le point E de coordonnées مثلا 2 3 moins 1 et dirigé par les deux vecteurs par U de coordonnées مثلا 2 moins 1 moins 1 et V de coordonnées مثلا 2 3 6. داكوغ. دونك واش عطاوني معطيات كافيين؟ صافي كافيين هاد لي دوني، هاد لي نونسي اللي عطينا كافي باش ندير ريبريزونطاسيون بارامتريك. داكوغ. دونك قالوا لي déterminer une représentation paramétrique du plan P passant par le point E. هما عطينا لو بوان وعطينا دو فيكتور ديريكتور. اش كتزيد نتا؟ كتزيد ان بوان من عندك، كتجي هنا كتكتب soit le point M de coordonnées x y z appartenant au plan. داكوغ. صافي كتجي لهنايا كدير لو بلان بي. ها هو شنو هي ريبريزونطاسيون بارامتريك كنهضروا على دابا. انا كنديرو الاكس قلت لكم و اي و زد اللي درتي دابا نتايا حيت انت اللي افترضتيه هنايا. فهاد البلاصه كنديرو لو بوان الاو اللي هو هذا اللي كينتمي للمستوى يعني ابارتونون او بلان. ها هي 2 و 3 و الموان 1 هادو هما لي كوردوني ديال او. عاد بلس اش بدا بهادي ولا بهادي اللي بحال حيت جمعتها بهادو بطبيعه الحال. هنا 2 ها هي بلس 2 فوا تي موان 1 فوا تي ها هي موان تي، عاوتاني موان 1 فوا تي حتى هي موان تي. عاد عاوتاني نجيو لهادي بلس 2 تي بلس 3 تي بلس 6 تي. غير باش نفرقو بين هاد تي وهادي كنديرو هنا تي بريم، يعني عندي دو بارامتر تيل كو تي و تي بريم مالهم كينتميو ليا لار كاري ابارتونون ا ار كاري. هاد الكتابه كتسمى ليا ريبريزونطاسيون بارامتريك d'un plan dans l'espace. Donc خاصني un point appartenant au plan، خاصني deux vecteurs directeurs du plan. d'accord. وهادي كتزيدها من عندك. دونك هادي هي لابارتي ديالاش ريبريزونطاسيون بارامتريك. نتمنى تكونوا فهمتوا هاد لابارتي. ندوز لابارتي اللي معاه هنا. حنا باقيين في لي بلان، يلاه درنا ريبريزونطاسيون بارامتريك وقلنا واش 3 فيكتور كوبلانير بيان نو. دابا يمكن ليا نمشي سي équation، ركزوا معايا فاكم، équation cartésienne d'un plan dans l'espace. Donc قلنا équation cartésienne d'un plan dans l'espace. ركزوا معايا فاكم. دونك الا رجعتوا لهذا الرسم هذا تبعوا معايا فاكم مزيان، حاولوا تركزوا معايا هنا مزيان حيت كاين اللي كيخدمها بالفيكتور نورمال. حنا باقي ما خدمناش بالفيكتور نورمال نهائيا. حنا باقيين خاصنا دو فيكتور ديريكتور وخاصنا ان بوان، وانت كتزيد ان بوان من عندك اللي هي ام دو كوردوني اكس y z. دونك شحال من فيكتور تبولات عندك؟
3 فيكتور. واش كينتميو نفس المستوى؟ كينتميو نفس المستوى، يعني ابارتيان اون ميم بلان. اش كيتسموا ليا؟ كيتسموا ليا 3 فيكتور كوبلانير. ملي هما كوبلانير اش قلنا عليهم؟ دونك ديتيرمينون ديالهم كيساوي زيرو. عقلوا على هاد المسألة. الا كانوا 3 فيكتور كوبلانير كنقول بان الديتيرمينون ديالهم شحال كيساوي لي؟ كيساوي زيرو. هو اللي غادي ندير دابا، ركزوا معايا عافاكم هنا. دونك شنو عندنا هنايا؟ اون ا الفيكتور ان على حسب الشكل اللي كنا درنا ان، وعندنا الفيكتور او اي في مالهم سون 3 فيكتور كيفاش جايين كوبلانير. مزيان، سيتادير هاهي سيتادير بان الديتيرمينون ملي هما كوبلانير دونك راه الديتيرمينون ديال ام او و في شحال كيساوي ليا؟ زيرو. هلا تابعوا معايا دابا مزيان. دونك نجيو هنايا كيفاش كنحسبوا هاد الديتيرمينون كيف وريتكم؟ ايت ايكال هاهي قلنا غادي نمشيو نديرو هاد الديتيرمينون هي الاولى هاهي. اش ندير في البلاصه لي كوردون ديال ام؟ شنو هما لي كوردون ديال ام؟ هو الاوفسول ناقص اوفسول. شنو الاوفسول ديال ام؟ يعني لابسيس دو ام موان لابسيس دو ا، داكوغ. دونك لابسيس ديال هاد لو بوين شنو هو؟ اكس، ولابسيس ديال ا هو اكس ا. ها هما درناهم هنايا، ها اكس ونقصو منها اكس ا، عاوتاني ايكغيك موان ايكغيك ا زد موان زد ا، داكوغ. اكس موان اكس ا ايكغيك موان ايكغيك ا زد موان زد ا. هادي هو الفيكتور ا ام. اجي نبداو بها هنايا. دونك هي اكس موان اكس ا y moins ya et z moins za. الفيكتور او دابا شنو هما الاحداثيات ديالها؟ هما اللي درنا قبيله، هي ا و بي و سي، وديال في هي ا بريم بي بريم سي بريم. كيفاش كنحسبوا؟ قلنا لكم هذه كيف عقلتوا. غنبداو بهذا هو الاول، ولكن قبل من هادشي كنديروا ديك القاعده اللي وريتكم بلس موان بلس. فاش تولي عندي غنبداو بالاولانيه اللي هي اكس موان اكس ا، ها هي فاكتور كنضربو على هاد لا ليني، وهاد لا كولون غتبقى ليا بي بي بريم سي سي بريم، بي بي بريم سي سي بريم موان عاوتاني y موان y ا، ها هي y موان y ا طبعا اونتر بارونتيز. غنضربو على هاد لا ليني وهاد لا كولون غتبقى ليا ا ا بريم سي سي بريم، ا ا بريم سي سي بريم عاوتاني بلس z موان z ا، z موان z ا فاكتور. غنحيدو عاوتاني هاد لابارتي وهاد لابارتي تبقى ليا ا ا بريم بي بي بريم، ا ا بريم بي بي بريم. ونحسبو هنايا اش راك بي في سي بريم موان سي فوا بي بريم، يعني تولي ليا اكس موان اكس ا فاكتور بي سي بريم موان سي فوا بي بريم موان عاوتاني y موان y ا فاكتور ا فوا سي بريم وغنقص منها ا بريم فوا سي بلس عاوتاني زد موان زد ا فاكتور ا بي بريم موان بي فوا ا بريم. ملي غنحسبو هادشي كامل اش غادي يخرج ليا هنايا؟ كنتسناو شي حاجه تخرج هنايا بلا ما نطول عليكم. هاد البلاصه غتخرج لك واحد الكتابه على هاد الشكل هذا، تخرج لك ا اكس بلس بي اكغيك بلس سي زد بلس دي. هادشي كامل كيساوي زيرو. علاش؟ حيت الديتيرمينون كيساوي زيرو، يعني هادي كتساوي زيرو حتى هادي كتساوي زيرو، دونك حتى هادي كتساوي ليا زيرو. اش كتسمى هاد الكتابه هادي؟ كتسمى ليا ايكواسيون، هادي اللي كنسميوها ايكواسيون كارتيزيان d'un plan dans l'espace. ركزوا عافاكم. équation cartésienne d'un plan dans l'espace. داكا هي الكتابه هادي. انا غادي نحاول نعاودها هنا عافاكم باش تعقلوا عليها. ا اكس بلس بي اكغيك بلس سي زد بلس دي ايت ايكال زيرو. ونجيو هنا نكتبو لو بلان بي. هذه الكتابه اللي خاصكم تعقلوا عليها. باش صوبنا الكتابه دابا بالمعطيات اللي فارضين علينا دو فيكتور ديريكتور، عقلوا عافاكم. هذه خدمناها بدو فيكتور ديريكتور اي ان بوين، باقي ما وصلش انا الفيكتور نورمال. يقدر يتحط السؤال بحال هكذا. ركزوا عافاكم، دابا غادي نعطي ان اكزومبل باش تعرفوا واش خدموها. يلا ندوز
l'exemple ديال هاد لابارتي هادي عقلوا عافاكم خاصنا دو فيكتور ديريكتور اي ان بوين. انا كنعاودها نجيو هنايا حاولوا تركزوا معايا. غادي ناخدو ان اكزومبل. ها هو شوش غيطلبوا مني دابا ديتيرميني. عقلوا على لي كيسيون اللي كنعطيكم والقواعد. انا غادي ايطاب بار ايطاب. راه هندسه فضائيه الا فهمتي هكا ايطاب بار ايطاب راه ما غتخاف حتى شي حاجه. حاول انك تتبع معايا لي فيديو كاملين من الاول. ديتيرميني l'équation cartésienne du plan P passant par le point مثلا A de coordonnées 1, 2, moins 1 et dirigé par يعني le plan يعني عنده جوج المتجه dirigé par quoi موجه بهاد المتجهتين هادو U de coordonnées مثلا 2, 2, moins 2 et V de coordonnées مثلا 3, moins 2, 1. دونك واش معطيات كافيين هاد المعطيات. عقلوا على السؤال. إلا عطاوك دو فيكتور ديريكتور اي ان بوين. دو فيكتور ديريكتور اي ان بوين. هنا يمكن لك تصاوب ليكواسيون كارتيزيان. عاوتاني إلا عطاك دو فيكتور ديريكتور اي ان بوين يمكن لك تصاوب حتى لا ريبريزونطاسيون بارامتريك اللي درنا قبيله. دونك شوفوا المعطيات راه كيتبدلوا المعطيات ديال التمرين. ما عطاوناش هنا ما ذكروش لنا شي حاجه سميتها فيكتور نورمال ولا شي حاجه. فيكتور نورمال اصلا باقي ما شرحتهاش. دونك انا غادي معاك ايتاب بار ايتاب. عقلوا دو فيكتور ديريكتور اي ان بوين كنصاوب بها ريبريزونطاسيون بارامتريك دان بلان وكنصاوب بها ايكواسيون كارتيزيان دان بلان بطبيعه الحال دون لاسباس. ولا عطاوني 3 فيكتور راه كنقول واش كوبلانير ولا نون كوبلانير. عقلوا هاد الفقره هادشي اللي درت لكم دابا في هاد الحصه. نجيو هنايا كيفاش غنخرج دابا هاد لا كيسيون. سوليسيون غتقول لي عاوتاني سوا لو بوين ام دو كوردوني اكس y z appartenant au plan P وتقول لي on a ركزوا معايا فيكم on a vecteur AM wesh le vecteur U et le vecteur V sont coplanaires. نعقلوا على الريداكسيون عافاكم. اش كتعني coplanaire c'est-à-dire ou bien équivalent c'est-à-dire déterminant ديال اش ديال AM والفيكتور U والفيكتور V اش كتساوي لي زيرو. نجيو هنا نشوفو الديترمينون كيفاش نخرجوها. ايت ايكال ها الديترمينون اللي كيهضروا عليها. عطيني احداشية ديال AM هي اكس ام موا اكس ا. اكس ام راه هي اكس ا هي و اكس ا فينا هي الواحد يعني اكس موان زان. غنكتبو هي الاولى اكس موان زان مزيان. عاوتاني إكغيك ها هي إكغيك موان دو. إكغيك موان دو. عاوتاني زد موان زان سي بلوس أن. زد بلوس أن. ركزو عافاكم. وهنايا غادي نديرو إحداشية ديال الكوردوني ديال أو. هاهي شناهي أو؟ هاهي دو موان دو. نجيو هنا نكتبو دو موان دو. غنمشيو لفي. في هي تروا موان دو أن. تروا موان دو أن. داكا. نجي عاوتاني ديك القاعده اللي وريتكم بلوس موان بلوس. دابا يمكن ليا نحسب شويه. نجيو هنايا غنديرو اكس موان زان هي الاولى. ها اكس موان زان فاكتور. نحيدو هاد لا ليني وهاد لا كولون. غتبقى ليا دو موان دو موان دو. حيدنا هاد لا ليني وحيدنا هاد لا كولون. دو موان دو ان. نجيو هنايا موان ها هي y موان دو. ها y موان دو فاكتور. حيد هاد لا ليني وهاد لا كولون. تبقى ليا دو تروا موان دو ان. دو تروا موان دو ان. عاوتاني بلوس زد بلوس ان. ها هي زد بلوس ان فاكتور. نحيدو هاد لا ليني وهاد لا كولون. تبقى ليا دو تروا دو موان دو. دو تروا دو موان دو. داكوغ ونحسبو. غتولي هنا اكس موان زان فاكتور 2 fois 2, 2 fois 1 c'est 2, moins 2 moins 2 c'est 4. يعني 2 moins 4.
عاد moins y moins 2 facteur 2 fois 1 c'est 2 moins 3 fois moins 2 c'est moins 6 mais le moins c'est plus 6 plus z plus 1 facteur 2 fois moins 2 c'est moins 4 moins 3 fois 2 c'est 6 il y a moins 6 2 moins 4 il y a moins 2 facteur de x moins 1 2 plus 6 c'est 8 il y a moins 8 facteur de y moins 2 عاوتاني هنا moins 4 moins 6 c'est moins 10 facteur de z plus 1 نديرو عملية النشر développement moins 2 fois x c'est moins 2x moins 2 fois moins 1 c'est plus 2 moins 8 fois y c'est moins 8y moins 2 fois moins 2 moins 8 fois moins 2 c'est plus 16 moins 10z moins 10 fois 1 c'est moins 10 les x هادشي اللي عندي في لي زيكس ها هو تبقى ليا موان 2 زيكس موان 8 y موان 10 زد 16 نقص منها واحد 16 موان 1 إيكال 15 15 بلس 2 سي 17 ها هي 17 ولكن هادشي كامل كيف قلنا قبيله ها نتوما هذا كيساوي 0 هذا كيساوي 0 هذا كيساوي 0 كلهم كيساوي 0 حيت عطيناهم كوبلانير حتى هادي كتساوي 0 دونك يمكن ليا نجي هنا ونكتب دونك لو بلون اللي كنهضر عليه ها هي المعادله موان 2 اكس موان 8 y موان 10 زد بلس سي بلس 17 est égal à 0 اش كتسمى هادي هي ليكواسيون كارتيزيان اللي كنا هضرنا على قبيله اللي كتكتب ليا على الشكل هذا ها هي اللي درنا قبيله هانتوما قارنوا ليا عفوا عندنا ax plus by cz plus d ها هي ax by cz plus d دونك هذه هي ليكواسيون كارتيزيان ولكن باش ماشي بالفيكتور نورمال دو فيكتور ديريكتور اي ان بوين انا كنعاود ثاني نقول لك هذه المساله هذه باش تعقلوا عليها هذه هي الفقره ديال لي بلان اللي كتبقى لنا في الفقره الاولى دابا يلاه سالينا الفقره الاولى ديال الهندسه الفضائيه اللي هي لي دغوات اي لي بلان دون ليسباس عقلوا انا كنمشي بشويه باش تفهموني اش كنقول ما بغيتش نزرب دونك نتمنى تكونوا فهمتوا كاين شي سؤال طبعا في لي كومونتير هذه يلاه الفقره الاولى ديال الهندسه الفضائيه السلام عليكم